في هذا الفيديو راح اتناول موضوع كتير مهم وهو انواع الاجسام. راح اتكلم عن 3 اشياء رئيسيه. يعني بعد هذا الفيديو راح تقدر تجاوب حالك على 3 اسئله مهمه كتير. الاول راح تقدر تفرق بين انواع الاجسام ال3. ثاني اشي راح تعرف ايش هو نوع جسمك، راح تقدر تميز نوع جسمك وايش هو وتفهمه بشكل اكبر. ثالث اشي راح تقدر تعرف 3 اشياء لكل نوع جسم تقدر تسويهم اكثر لتحصل على نتيجه اسرع وادائك الرياضي يتحسن بشكل اكبر. فخليكم معي للآخر لتعرفوا الموضوع. Okay, class. Today we're going to learn about animals on the farm and the sounds they make. مرحبا، السلام عليكم، اهلا وسهلا فيكم على قناتي على اليوتيوب. معكم صفوان تميمي. اليوم رح اتكلم عن موضوع كثير مهم وهو انواع الاجسام. بس يا ريت قبل ما نتكلم عن هذا الموضوع تنزلوا تحت تعملوا اشتراك في القناة عن طريق انكم تضغطوا سبسكرايب او اشتراك او تشاركوه مع اصحابكم واصدقائكم. ويا ريت خلينا نوصل هذا الفيديو ل 1000 لايك لتقدروا تحصلوا على فيديوهات اكثر واحلى. وخلينا نبلش في الموضوع. احنا رح نتكلم اليوم عن 3 انواع من الاجسام. الاول او الجسم الاول، النوع الاول هو الاكتومورف، النوع الثاني هو الاندومورف، والنوع الثالث هو الميزومورف على حسب رأي العالم ويليام شيلدون. قبل ما ندخل في الموضوع بشكل اعمق لازم نعرف انه هدول ال3 انواع من الاجسام بيأثروا بشكل كتير كبير ولكن مش الاكبر في المجال الرياضي. يعني هم لهم عامل كبير في هذا المجال اللي ممكن انه هم يساعدوك على انك تفهم جسمك، تعرف ايش متطلبات الاشياء اللي لازم تسويها في النادي ليكون ادائك احسن، ولكن مش اكبر لانه في عوامل ثانيه بتأثر على الجسم، منها الجينات، منها العمر، منها الامور الثانيه. فخلي هذه معلومة في راسكم ضرورية مهمة انكم تفهموها. اول اشي الاكتومورف هو الجسم الرفيع. يعني بتشوف انسان رفيع بتشوفه رفيع طويل، رجليه شوي رفاع، باكل بس ما بنصح، اعرف انه هذا اكتومورف. على طول احكي له انت اكتومورف. ولا يعني هذا الاشي انه هذا الانسان عنده نقص في الفيتامينات والمعادن والاشياء زي ما الناس بتفكر، لا بالعكس، هو ممكن باكل اكثر منك واكثر منا. يعني كثير ممكن من الناس اللي انت بتشوفهم اصحابك واصدقائك بتشوفه بتقول له يا الله انت يعني بتاكل ما بتنصح. هذا الجسم عبارة عن اكتومورف. ليش هو هيك بصير فيه؟ لأنه عنده عملية الهضم سريعة جدا. عملية الهضم اللي بتصير في الجسم سريعة جدا وبالتالي بتخلص من جميع الأمور بشكل سريع بكل بساطة. فالاكتومورف هذا لازم يسوي 3 أشياء في النادي ليقدر يحصل على الشيء اللي بده إياه. راح أحكي لكم 3 أشياء مهمة، إذا بتتبعوها راح تساعدكم كثير في أدائكم، راح تساعدكم كثير في إنكم أنتم تتطوروا بشكل كبير حسب الخبرة وحسب يعني الشيء اللي شفناه. اول اشي عندك اللي هو لازم نضمن مصدر مستمر من الكربوهيدرات والسكر الطبيعي. ضروري جدا هذا الجسم، هذا النوع من الجسم يضمن مصدر مستمر من الكربوهيدرات والسكر الطبيعي، لانه باي وقت ممكن جسمه يطلب طاقه، وفي حال ما لقاها، في حال كانت الطاقه مش موجوده وهو عماله بيطور حاله وببني العضله، ممكن يروح على العضله نفسها الجسم ويكسر هاي العضله وياخذ منها الطاقه، وبالتالي احنا بنخسر الماس اللي عندنا وما بنستفيد. فاحنا لازم نحصل على مصدر مستمر من الكربوهيدرات والسكريات الطبيعيه. يفضل الكربوهيدرات زي ما احنا بنحكي مثال عليها اللي هي البطاطا او الرز، السكر الطبيعي عصير البرتقال العادي الطبيعي اللي احنا ممكن نشربه. ثاني شيء النظام الرياضي اللي بيمشي عليه هذا النوع من الاجسام، لازم يمشي على تمارين معينه، وانا افضل انها تكون هي تمارين الدروب او تمارين الابسيتس اللي بتعتمد على الوزن. واذا انتم حابين تعرفوا اكثر عن هاي التمارين يا ريت تتركوا لي في التعليق، وانا على راسي وعيني راح احكي لكم حلقه كامله عن هاي التمارين. في شيء ملاحظه مهمه هون جدا انا لازم احكيها، وهي انه جميع التمارين، جميع انواع التمارين ايش ما كانت هي، ما دامها بتتعب العضله وما دامك بتحس فيها وبتحس في مجهودها بتطلع عضل. ما تسمع من اي انسان بيحكي لك هذا الشيء، لا بالعكس، بتطلع عضل وبتسوي هذا الشيء، ولكن نظامك الغذائي هو اللي بيأثر على هذا الشيء. احنا في موضوع الاكتومورف هون، ليش انا قلت لك ابسيتس او دروب سيتس؟ لانه انا معني برضه جهدك يكون عالي. احنا في هذه الطريقه بصير في عندنا جهد، لانه بالعاده جسم الاكتومورف كمان ميزه نسيت احكي لكم اياها، هو بيكون عنده جهد قليل جدا. فاحنا بنستعمل هاي التمارين لانه نكبر جسمه وبالتالي نكبر برضه الجهد اللي عنده والطاقه طاقه المجهود، خلينا نحكي العضلي اللي ممكن يسويه. ثالث شيء مهم لازم احكي فيه، الاكتومورف ما بحتاج كارديو يا جماعه الخير. ما انت بتحتاج كاكتومورف، انت ما بتحتاج تروح تلعب كارديو وتركض وتتعب حالك وتقوي الدوره الدمويه وضربات القلب تصير عندك سريعه لتطور ضرب عمليه القلب. لا، احنا في هذا الشيء
ممكن نسرع الدورة الدموية، وبالتالي بصير في عندنا حرق أكثر للطاقة اللي احنا ممكن نستفيد منها في بناء عضلي. في حال انك انت انسان رياضي وحابب تسوي جسم ميزومورف وانت اصلا اكتومورف، لازم تتبع هذا الشيء. حكينا عن الاكتومورف، نروح ننتقل للنوع الجسم الثاني وهو الاندومورف، وهو الجسم اللي بيعكس ضخامة، جسم القابل لتكوين الفات ايش ما كان. لو حتى هلا هو بتشوفوه ممكن يكون مش ناصح كثير، لا ولكن عنده قابلية لتكوين فات في جسمه، قابل لانه يضخم بشكل رهيب لما ياكل. هذا عبارة عن اندومورف. على طول احكموا على هذا النوع من الجسم، اصلا قابلية تكوين الفات عنده في الجسم كبيرة جدا، ممكن يكون الفات. وبيختلف من اندومورف لاندومورف، ممكن في ناس بتكون الفات في البطن، في ناس في الرجلين، في ناس في منطقة الهبس، في ناس يعني الوسط، في ناس في الاباط، في ناس في الايدين. فكل انسان بيختلف عن الثاني، ولكن الموضوع المهم اللي نركز عليه كيف نعرفه في هاي الطريقة. الاندومورف هذا لازم يعرف 3 اشياء في حال بده يروح على النادي ليقدر يحصل على نتيجة بشكل زي ما حكينا، اداؤه يكون احسن وبشكل اسرع. لازم يعرف 3 اشياء. الاشي الاول لازم يتحكم، عكس الاكتومورف لازم يتحكم بجميع مصادر الكربوهيدرات والسكر الطبيعي اللي بتدخل على جسمه، لانه معظم الاجسام الاندومورف هدول عندهم حساسية جدا جدية من الكربوهيدرات ومن السكريات، ممكن يضخموا وينصحوا بشكل كبير. لذلك النظام الغذائي اللي احنا بنمشي عليه، النظام الغذائي بكرر اللي احنا بنمشي عليه، او بعض الناس بيروحوا بيطلبوا هذا النظام، هو اصلا خصص للناس الاندومورف، الناس اللي عندهم قابليه للتاثير بالاكل بشكل كبير جدا. فلازم احنا نسيطر على هاي الامور. اصلا هو مبدئيا ما بيحتاج انه ياكل كثير كربوهيدرات وسكريات، اصلا هو عنده فات في بعض المناطق في الجسم، في جسمه. الجسم لما يحس حاله بده طاقه بروح على هاي الفات بيكسرها وبحصل على 9 كيلو كالوريز من كل واحد فات موجود في هذيك المنطقة. وهذا الاشي اللي هو ممكن يساعده كتير في انه يحصل على الجسم اللي هو بده اياه، بكسر دهون. وهذا الاشي اللي انا بحكي لكم اياه والكونسبتس اللي انا بتكلم عنها ترجع لان انا بدي مرجعيته هو الميزومورف. انا بحكي لكش على واحد بده يضخم حاله بشكل رهيب جدا ويصير البادي بيلدر او البادي ليفتر الكبير والضخم، لا. أول شيء لازم تركزوا عليه بالنسبة للاندومورف. ثاني شيء نظام تمرين اللي بيعتمد على الهاي ريبيتيشن والسوبر سيت. برضه بعيد ليش ما في شيء غلط، لأنه أنا بدي أحرق الدهون اللي في هذيك المنطقة وأكون عضلي، بالتالي الجسم موجود عنده طاقة على شكل دهون بروح بكسرها. لذلك أنا لهذه الأشياء أنا بختار هاي الأنواع من التمارين. ثالث شيء، هذا النوع من الجسم لازم يركز على شغله هي عكس الاكتومورف، وهو انه يشمل تمارين الكارديو من ربع ساعة لنص ساعة خلال وجوده في النادي. لازم يكون في عنده كارديو. في كثير انواع من التمارين اللي ممكن ايش تقوي الدورة الدموية عندك ودقات القلب تعلى فيها وتخليك تحرق اكثر، فلازم نركز عليها. رح نحكي فيها ممكن في فيديوهات ثانية. إذا حابين أنتم تعرفوا أي شيء له علاقة بنظام التمرين من هاي ريبيتيشن، من سوبر سيت، من دروب سيت، من أب سيتس، يا ريت تتركوا لي في التعليق وأنا راح أتكلم عن هذا الموضوع في فيديو ثاني. هلا إحنا صرنا حكينا عن الإكتومورف وحكينا عن الإندومورف، نحكي على الميزومورف. الميزومورف أنا بسميه الجسم الذكي، طبيعته الجينية بتعكس جسم رياضي أصلاً، ذكي في اختيار الغذاء، ذكي في اختيار التمرين، ممكن يتأقلم مع جميع التمارين اللي ممكن انت تتخيلها، من كاراتيه، من جوجوتسو، من تيكواندو، من كابويرا، من بريك دانس، من كيك بوكسينج، من بوكسينج، من موتاي، جميع الامور، او حتى فوتبول، باسكت بول. هذا الجسم خفيف، وهذا الجسم تربى من هو صغير. كمان انا بآمن انه هذا الجسم اصلا من هو صغير، من 9 سنين كان موجود في مجال الرياضه، لذلك هو جسمه صار يتأقلم. صح في عندنا عامل جيني، ولكن برضه ايضا اذا انت بتعود جسمك من هو صغير انه ينمو، اكيد راح يوصل لمرحله خلص حافظ شو الاشي اللي بده اياه. هذا النوع من الجسم ما مش معقد ولا اشي، جسمه بطلب الغذاء اللي هو بده اياه في هاي الفتره. يعني انا خلصت نادي، جسمي بيقول لي خلص، يعني بحس حالي اني انا عندي نقص، بدي اروح باكل بروتين، بعرف حالي باكل بروتين، باكل كربوهيدرات، باكل الشيء اللي بحتاجه، ما بيزيد عن حده، واصلا هو حاصل على الفورمه اللي هو بده اياها. هذا النوع من الاجسام ممكن تلاقيها في ناس اللي طلع عليه الميزومورف، ممكن تلاقيه في مجال الجمباز، بتلاقيه في مجال البريك دانس، بتلاقيه في مجال البوكسينج،
هو اصلا حاصل على الفورمه، ولكن هو بده يحصل على شيء ثاني، هدف معين، لذلك بفكر في اشياء اعلى من هيك. ملاحظه كثير مهمه لازم تعرفوها، معظم الاجسام عباره عن اجسام مدمجه بين الثلاث انواع، ما في جسم بس نوع واحد اكتومورف او ميزومورف او اندومورف، لا معظم الاجسام، يعني بتحكي على من 80 ل 85% من الاجسام مدمجه، اللي هي بالعاده بتكون اكتومورف ميزومورف او اندومورف لميزومورف. ممكن يكون اندومورف وبوصل للميزومورف او اكتومورف وبوصل للميزومورف، وهذا الاشي كثير بيساعدنا لنتشجع ونعرف انه لا، دائما في امل لنمشي في الموضوع ونبلش. بذكركم الاشي اللي حكينا فيه هذا اشي اكيد عامل مؤثر كثير كبير، وعن تجربة وكيف انا شفت انه عن جد تختلف معك اذا انت بتمشي على هدول النصائح الثلاثة لكل نوع جسم، ولكن في اشياء تانية مؤثر عليها زي مثلا العمر. سواء كنت انت اكتومورف او ميزومورف او اندومورف في مرحلة معينة من العمر، وبالعادة بتكون 28 30 سنة، في عندك جينات تتشغل في الجسم. هاي الجينات تشغيلها في الجسم بخلي جسمك يتصرف 180 درجة مختلف عن كيف كان هو أصلا. فأنت في هذيك المرحلة ممكن تحتاج لنظام غذائي أكثر، لنظام صحي بشكل أكثر، تتبع حالك، تعمل فحوصات، أمور وشغلات زي هاي، لأنك تحافظ على الإشي اللي أنت بدك إياه. أنا بعرف إنه بظهر لكم الإشي على إنه هو معقد، ولكن لا، مش معقد من مرة، ولكن أنا بعطيكم المعلومات اللي ممكن لاحقا اذا انت مثلا شفت حدا عمره 29 كان جسمه مثلا حلو مرتب في 25، وبس لما صار 30 سنه اختلف، اعرفوا لانه هذا السبب، كان الجينات بتتشغل متاخر في الجسم. جسم الانسان هيك طبيعته معقده، واحنا مش معقدين. وبتمنى اني افدكم في هاي الحلقه، وقبل ما انهي هاي الحلقه يا ريت خلينا نوصل هذا الفيديو ل 500 لايك على الاقل، لا اقدر انا احط لكم الفيديو الثاني، وبوعدكم انه الفيديو الثاني يكون عن موضوع كثير مهم. سلامات، وبنشوفكم فيديو جديد.